مع انه ما تكلم كلام كثير يعني بالابتسامه اجاباته دقيقه كلمه ورد غطاء هذه جدا رغم ان احنا سعالوه 9 جالسين والله كل واحد يروع. تعالوا انا اقول لك جمع سعله وهو الحرامي لو سمحت. زين السعل اول انا لو اني ضيف بينكم تو كل واحد لا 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 ما عاد عرفت ما شاء الله رزقه الله السكينه. لا فعلا حتى في طبخه امسكت الهمبرجر كيف؟ اي والله اول واحد اشوفه يرص لحم الهمبرجر كذا على فكره انا شيء اشتغلت ناعم هذه زين والله.